Okay يا جماعة الخير، هلق راح افرجيكم موديل جديد. قبل شوي كنا حاطينه بالارض، ترى ما عجبنا موديل زيادة، راح نحط مكان جديد. طبعا يا جماعة الخير، هلق راح اعطي كل واحد شيبس على الخفيف ونظيف، فترى شريتهم من الماركت. Okay يا جماعة الخير، طبعا باقي كم دقيقة يعدن عنا حتى راح نشوف مع بعض الوالدة شو طبختنا. السلام عليكم يا جماعة. أول شي رمضان مبارك عليكم وعلينا، كل سنة وانتم سالمين، إن شاء الله يكون هالسنة خير علينا وعليكم. يا رب. ويا جماعة الخير، اليوم جيناكم فيديو جديد عن فيديو هي راح نجهز أغراض رمضان، وراح نساوي في شغلات يوم، أتوقع ثلاث أشياء راح نظبطها مع بعض. راح نساوي معروك يا جماعة الخير، وشو كمان محمد؟ نحط اغراض سحور طبعا. Yep، نجهز اغراض السحور مشان نسحر كمان. و yep يا جماعة الخير، ما بعرف إذا لحقنا كمان بركي ننزل يومياتنا رمضان، رمضان بالضبط كيف بدنا نقضيها وهيك. Yep. يا جماعة الخير، لا تنسوا تحطونا اشتراك و like. يا جماعة الخير، تعرفوا نعتذر كتير على التأخير بسبب أتوقع من وراي مبين Yep، سوينا الإثبات يعني. ترى كنا بمنطقة انتقلنا على منطقة، فالسبب هيك تأخرنا كتير ننزل فيديوهات. ترى نحن مصورينها، في عنا ثلاث فيديوهات في تحديات وهالشغلات نحن مجهزينها من قبل، بس ما في وقت بصراحة نمنتج وننزل، لأن المونتاج بده ساعات، يعني 4 ساعات بدك بس تسوي مونتاج. بالضبط. وكمان كان الكمبيوتر شغلات كله فاصل من بعض. فان شاء الله من هلا راي رح ننزلكم فيديوهات احلى واحسن. Yep. ولا تنسوا تحطونا اشتراك و like وافعلوا الجرس، خلينا نوصل على اهم شيء لايكات، لايكاتكم على ميات الاف يا جماعة الخير. Yep يا جماعة، طبعا اكتبوا لنا بالتعليقات شو بدكم طبخ ولا شو ما شو اختار على بالكم يا جماعة الخير. Yep. Yep. اكتبوا لنا بالتعليقات، خلينا نبلش بالفيديو، ما نتأخر عليكم او ما نطول عليكم فيديو يا جماعة الخير، وخلينا نقول Let's go. Let's go. Okay يا جماعة الخير، هلق راح نفرجيكم مكان جديد. طبعا كان زينة بالارض، ترى كان مش زيادة حلو wow. فهلق حطينا على الطاولة التلفزيون يا جماعة الخير، راح نفرجيكم طبعا. وشي اكيد طلع موديل حلو كتير يعني بصراحة، راح افرجيكم كل حال. و yep شوفوا، اعطونا رايكم بالتعليقات. طبعا يا جماعة الخير، مثل ما شايفين سويت معروكة، ما بعرف ليش هالمرة ما انتفخت. ترى في اماكن من يعني نفخت، في اماكن لا. هديك السنة انتفخت معي كويسة، فبس ما صورت بصراحة. فان شاء الله بالفرن بركي تنفخ. هسه راح نحط بالفرن، حاطة على درجة حرارة 200 لبين ما تستوي هيك على كيف كيف على الخفيف. فيعني بدها، لان لسه باقي عندي سحور 3 ساعات تخلص يعني. فان شاء الله تكون تنفخ وتزبط هالمرة معي. فخلينا نحطها بالفرن لبين ما تستوي. فبرجع بصوركم اياه. okay يا جماعة الخير، هسا رح نبلش بالسحور. طبعا ما بعرف هسا عندي كم الساعة محمد؟ 4:52. 4:52. طبعا عايشين بألمانيا يا جماعة الخير. 4:52 الساعة عنا بأذن 5:49 اتوقع، او 5 46. المهم يا جماعة الخير 5:46 بأذن عنا، لسه في عنا ساعة شوي. هسا راح نسحر، راح افرجيكم شو جهزنا، فتعالوا يا جماعة الخير. اعمل اول شي يا جماعة الخير المعروكة، فرجيتكم قبل وهسا شايفين. okay هذا سيدي اللي بده طريقة اكتب بالتعليقات، ومرة ثانية ان شاء الله بعطيكم كل طريقة وبسويها قدام فيديو كمان. ان شاء الله. yep yep يا جماعة الخير، يعني قدامكم بسوي معروكة. المهم شيء اكيد ان شاء الله، ان شاء الله رح نعمل شي نهار داون. فا okay يا جماعة الخير، هذا معروك، خليكم شوفوا. okay يا جماعة الخير، طبعا هسا رح نسحر شي اكيد، لانه باقي ساعة وشوي مثل ما قلت، قبل ساعة شوي نسحر عشان معدتنا، معدة ما يوجع معدتنا، المهم معدة ما يوجع يا جماعة الخير. فشي اكيد هسا رح نسحر. مين اجا؟ مين اجا؟ اجا جميل كمان رح احمد كمان فاق. okay ريفان كمان، هدول يا جماعة الخير كمان رح يصوموا. طبعا فيقناهم مشان يسحروا. ف yep هسا رح نسحر. يا جماعة الخير نسيت، بكرة ان شاء الله رح افرجيكم الوالدة شو رح تطبخ، وخليكم معنا نلتقي غدا. okay يا جماعة الخير، طبعا باقي كم دقيقة ويأذن. هسا رح نشوف مع بعض الوالدة شو طابخت لنا وشو رح نفطر يوم، فخليكم معنا نشوف. يلا يا رب نمشي على الأوضة الثانية، لأن هذا الأوضة ضيوف، الأوضة الثانية الفطور. okay يا جماعة الخير، مثل ما شايفين خلينا نبلش أول شي من هون. طبعا صوص تمر هندي. أنا يا جماعة الخير بصراحة ما بحب صوص طاول، بس محمد بيحب وأهلي طبعا. أنا بحب تمر هندي، يلي من تمر هندي يجي على الطرف يا جماعة الخير. okay خلينا نشوف هون، هي أتوقع شاكرية. نعم شاكرية يا جماعة الخير، أكلة شامية أو أكلة حلبية ما بعرف. المهم متبل محمرة. هذا فريكة يا جماعة الخير، فريكة صح بالعربي؟ ما بعرف إن شاء الله. المهم فريكة ورز مع بعض، هي بالعربي فريكة. نعم عم بمزح. يا جماعة الخير شوربة العدس. هلا تاكل لك هيك يا جماعة الخير، تاكل لك هيك صحن شوربة العدس هيك على السريع على ماشي. yep يا جماعة الخير، هسه باقي كم دقيقة ويأذن مثل ما قلت. هسه رح ناكل ونشوف بعدين شو رح نعمل، او ننهي الحلقة او رح نشوف مع بعض شو رح نعمل كمان. فخليكم معانا، ترى كنت نايم ها. فخليكم معانا. ف yep خلينا نقول قبل ما يأذن. يلا يا جماعة الخير. طبعا يا جماعة جيناكم بعد افطار، بعد اكلنا وشربنا وغزينا. طبعا بتعرفوا الصيام شوي بتعب وما بتشرب مي ولا شيء مشان هيك. طبعا سويت مثل شو اسمه الشيء؟ والله ما بعرف، ما بعرف اسم التحلاية. تحلاية يا جماعة ما بعرف انتو شو بتسموا ولا شو بتقولوا لهي، ما بعرف. yep هي هي انا طبعا سويت هيك. هسه رح ندوق مثل تحلاية، ما بعرف، تحلاية خفيفة ونظيفة يا جماعة الخير وسهلة. طبعا يا جماعة إذا بدكم طريقة اكتبوا لنا بتعليق وبعلمكم هاي كمان بسوي قدامكم. طيب خلينا نجرب. رشيد قال لي نصور ونجرب ناكل مع بعض نشوف يا جماعة الخير هل طيب أو لا. طبعا المعروكة كمان سويتها بس ما صورتها، قلت بدي اشوف بالتعليقات بدكم تكتبوا ولا ما بدكم تكتبوا طريقة ولا كيف. اذا بدكم طريقة كمان اكتبوا لي بالتعليق مشان نسوي لكم. شوفوا يا جماعة، هي قلب كمان، شايفين؟ خلينا ندوق. خلينا نجرب. بسم الله الرحمن الرحيم. طيبة ها؟ والله كتير طيبة يا جماعة. طعمة فانيلا. طيب والله. طيبة كتير والله. جربوها. هذا بالعادة يا جماعة الخير بحطوا لها مثل عسل أو مربى، أي شيء، إنه أو النوتيلا. بيطلع أطيب كمان. أو تحسنوا تحطوا الموز. موز نوتيلا. ونوتيلا وسكر، هذا السكر البودرة. مو البودرة هي. هي. بس هسه نحن ما راح نتقل يا جماعة الخير، لأنه كمان راح نصوم. yep. مشان ما يرفع السكر تبعنا كمان، نخاف على حياتنا يا خلص جماعة. ناكل هيك، بس هيك كمان إلها طعم ها. طيب. لا تشوفوا هيك، بس إلها طعم. لا عن جد يا جماعة الخير طيب. طعمتها كتير طيبة، جربوها عشان عامل قدامكم وانتم كمان سووا. طيب يا جماعة، طبعا جربوها انتم، وإذا ما بتعرفوا تعملوا اكتبوا لنا بتعليق، وإن شاء الله ننزلكم كمان، ننزلكم في حلقة بالليل إن شاء الله. yep. وطبعا في شيء تاني، طبعا الأولاد يلي وقلنا إذا بتصوموا رح نعطيهم هيك شيء، عم نشجعنا يا جماعة الخير إنه نشجعهم تشجيع يصوموا من هلا، يعني يعرفوا يتعلموا. yep. نعم. رح نعطيهم قدامكم كمان إن شيء، يعني مو شيء ثقيل، هدية وهيك، إن شاء الله بنعطيهم يصوموا كلهم. yep. خلينا نصورهم ونرجع لكم. yep yep. طبعا يا جماعة الخير، هلا رح أعطي كل واحد شيبس على الخفيف ونظيف. فترى شريتهم من ماركت. أشد ورجينا الشيبس. yep yep. اشتريت لهم هدول هاي وشوكولا يا جماعة الخير. هي الشوكولا بصراحة يا جماعة الخير مضر للصحة، يعني مو كويس للأولاد بسبب اسنان، بسبب كتير شغلات تانية. ف وأكترية شي يا جماعة الخير بشكل عام الحلويات أو السكر مش كويس صاور. المهم بدي أعطي كل واحد شيبس وشوكولا صغير. طبعا هدول لأنه صمتوا ها؟ بالضبط، لأنه هدول لأنه صمتوا، كل صمتوا تاخذوا هدية خفيفة يعني ونظيفة. آخر شهر بس صمتوا الشهر كله بنعطيك هدية كويس. نعم. هاد الشيبس والشوكولا لوصال. هاد لأحمد، لريفان. جميل، انت خلص خذ شوكولاتة بكفيك. هذا كمان للجميل. وشو كمان لألي كمان بدي اياه يا محمد، ما جبت لي؟ الله، جايب لي فستق، جايب لي فستق. طيب خفيف ونظيف، باكل هلا على الكمبيوتر يا جماعة الخير. ف yep يا جماعة الخير، مثل ما شفتوا اعطيناهم هدول، خليه تحت، اعطيناهم لكل واحد اللي اخذ نصيبه. و yep. طبعا يا جماعة وصلنا إلى نهاية الفيديو، إن شاء الله عجبكم الفيديو، ولا تنسوا تحطوا لنا اشتراك و like. نعم، لايكاتكم، اشتراكاتكم، تعليقاتكم يا جماعة الخير، مشان نشجع نحن أكثر ونشوف إنه في تشجيع أنتم ورانا يعني. yep، مشان ننزلكم دائما. طبعا هلا رمضان كمان والطبخ وشو ما بدكم نحن بنعرف طبعا نصوركم وهيك. نعم. انتم اكتبوا لنا مشان نشجع ونعمل كمان. yep، بدك تقول شيء ثاني رشيد؟ لا. yep يا جماعة، السلام عليكم.